بس ما يتحمل خيانة. لا بالعكس، ماكو بيناتكم انتم خيانة سوية. لا خيانة. يعني لو نعرفك زين. حازم، الله بالخير عليك. الله بالخير عليك. هلا بيكم. تعال قاعد قبالة فاطمة، تروح هناك، توكلي بالله هناك، قاعدي لا تصير هناك. روح هناك حبيبي. تقوم هنا، عوف النعال، قومي قاعدي سولفي لامك. انا بدي اخلي الشاهد لا اكثر ولا اقل، بعد ما لي علاقة بك من وقال روح الله محمد علي، وانا اصفي حسابي بعد. ايه. بس سمعي الحكي، سولفي. يوم قبل ثاني يجي عاطف، يوم شهر عاطف، أول ما جبت الضمن شهر عاطف اجى، قلت له واشتكيت من عنده وقلت له ترى قل لك عليك. انا شفت هذول بيت حيدر. انا جاي اقول لك سمع اعتراف هاي. اي انا اقول لك. تعرفي ابوي. اي حاكيه. حاكيه بعد، طبي بالمفيد. تردين اسالك وتجاوبين احسن؟ لا لا. لا راح اسالك انا. انا شفته مرتين قبل لا تشوف. ما له. نعم. مرة واحدة يعني مرتين. قلت انا شو عنده هذا هنا يطب بالتجهيز. نعم. والله ما عليك مستطرقه، كان يقول لا يجي على الجماعة بيت حيدر ذول وهذا القصير ذول يشتغلون وياهم بالهذا نفس الدربون. الدربون. هاي بعد ما شفت الولد. ما شفتي يعني ما كضيتي وحاكيتي. ما كضت، شو سألك عليه هو؟ كضيتيه قبل يوم شافك. باعوا علي انت، باعوا علي. بالثالث مرة انا قلت لك. ثالث مرة شنو؟ هو هم نجي على الشارع. فطم روحي هناك اجي قلت. يما اول مرة يوم جبت فاطمة وقلت لك علي. الله بالخير عليك، انا راح اسال وسمع الجواب مال بنتك، هي تجاوبك. إيه؟ صريحة مطلقة قدامك. إيه؟ مو؟ كم مرة انام وياك من قدام عاطف ببيتي هنا وانا داوم بالنفط؟ جواب. مرتين. مرتين، بنتي هذيك اللي ماتت مو من عندي، صح لو مو صح؟ اي. سمعت الجواب ام حازم؟ شو سمعت منك الحكي؟ سمعي من عندها، انا ما لي علاقة، هاي قدامك هي بنتي جاية تعترف، كم مرة انام وياك من ورا ببيتي وانا بالنفط وانا بالبرلمان؟ يا انت كنت بالنفط مرتين. ومن كنت بالبرلمان؟ ثلاث مرات. بنتك قاحبه ام حازم. والله سمعت من عندك انا عدا، وهاي راتي عبس وانا صايمه. انا شو علي، هاي بنتك جاي تحاكي، المهم جاي اقول لك بنتك قاحبه، بنتك.